رايك في المدرب هذا اللي راه annoncé الاسباني، اللي يتكلموا الناس كثير على عامل اللغه، قال لك راح نعاود لنا تولينا l'affaire رايفاتس bis. حبيت نسقسيك، l'entraîneur تاع البارادو يتكلم الفرنسي؟ oui، bois، passer، toi، راني نسمعوا وتفهموا، c'est le latin، l'espagnol. c'est la même، c'est نقول لك يقعد 3 شهور هنا يولي يهضر، c'est le latin، espagnol، français، c'est كيف كيف، ما ماشي مشكل كاع هذه. برك صحفيين يقولوا اللغة ماشي لغه، non، انا نظن parce que بالخفيف apprendre. غوارديولا حتى راح لتما قرا l'allemand. قعد في 3 سنين في غانا، ما يعرفش يهضر حتى زوج كلمات en anglais، والو. راح دا الغانا، وين داها؟ quart de finale. اخلاص، parce que c'est les joueurs qui font l'entraîneur. عندك انت غدوه تونطريني البارسا، نشوفوا البارسا تزعى، نشوفوها البارسا معوجه، نشوفوها تزعى، صح ولا لا؟ يعني نقول لك مثال، اي واحد يروح دوك للبارسا يقعد للريال يشوف المتعة يا اخي هكذا. donc انا واش على حسب رايي انا، pour moi c'est les joueurs qui font l'entraîneur. l'entraîneur يجيب tout ce qui اما لا، دوك خلينا ليكاس. يخلينا نهضروا، راني جايك la suite، انت تحبس في وسط الطريق، انت يا اخي تكمل. هاي راح كمل الطريق، هاي صح. إيه، قال لي ويضحك عبد السلام، قال لي احنا عماك نديروا l'émission نضحكوا شوية ثاني، bien sûr. alors كي يقول لي انايا، قال لي c'est l'entraîneur qui font les joueurs. خلينا رايك، خلينا ليكاس ورايفاس. صح، لا لا، رايفاس oui، كنت تنجم تخليه. واش خدم رايفات؟ ما خدم والو، قعد 15 jours ولا 20 jours، نحاوه بصباط، حاوزوه، راح، خلاص. واش خدم؟ ما تنجمش تحكم عليه رايفات. صح. ما تنجمش تحكم عليه، mais faut pas انسان يحكم على واحد. انا كي يقول لك c'est les joueurs qui font l'entraîneur، l'entraîneur يجي يعرف يخدم، bien sûr عنده une tactique de jeu، عنده une rigueur، une discipline dans le jeu، une discipline برا، parce que la une personne هادو يجيبهم. mais كي تكون عندك لاعبين كانا de qualité هما اللي يسهلون. نعطي لك مثال بسيط، l'équipe nationale تاعنا غدوه تلعب مع الطوغو هكذا، ب l'entraîneur ولا بلا entraîneur ولا اي واحد يديري، même بوغر يديريجيهم، parce que l'équipe باينة باش تكمل الماتش هذا. كي ما تربحش مع الطوغو، ça veut dire il faut تعاود النظرة اخي، فهمني؟ ولا عندك فريق كيما كنا نربح زيمبابوي. ايه، ولا عندك فريق كيما تقول إيه طوغو يا رضوان، طوغو، ماكش تهضر على نيجيريا ولا راك تهضر على الكاميرون، تهضر على الطوغو، نقطه. شبيك؟ donc تربح الطوغو. ils ont fait des progrès. ايه، ماشي des progrès normal، شفناهم في هاد la Coupe d'Afrique، جاو خارجين premier tour، كي هما كي كاع الصغار هذوك ضعاف، كي زيمبابوي كيف كيف، واش progrès؟ ما ربحناهم زيمبابوي، ما ربحناهم. ايه non، هذه وحده. bon خلينا هذه اللغة ماشي مشكل، لان نقول لك حاجه، نعطي له 3 شهور هنا اللي يهضرك ماشي مشكل. ما احنا نروحوا اسبانيا وكون نقعدوا 3 mois مع espagnol نوليو نهضروها. تولي espagnol يعني. تولي français ولا espagnol، ماشي حاجة صعيبه. هذه وحده.